خوت، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، أنا كنتواجد دابا في المنزل ديال ولد الخال ديالي، وصلت بخير وعلى خير، الحمد لله والشكر لله على كل حال. ودابا إن شاء الله راح نفطروا. أشوف تبارك الله الخيرات هذه. الله يجزيكم الله عليك. الله يجزيكم والله يخلف عليكم. سي محمد. نعم. كي داير؟ اسيدي، كنرحبوا. بخير، الله يبارك. كنرحبوا بك، كنقول لك اهلا وسهلا. الله يسهل عليك. مرحبا الله بك. يجزيك بخير. عندنا. الله يجزيك بخير. ولا نهار كبير هذا اليوم. فين غتساينا اليوم في اكادير؟ فين ان غتمشي؟ شاء الله الرحمن الرحيم نفطروا ان شاء الله، وان شاء الله الرحمن الرحيم ندوزو لي زكاني. إن شاء الله. الا عندك شي واش سي واحد النظر، واش سي نظر الطاقة الشمسية لقيناها تما. دابا غندير ما نشوفوش السياحة اليوم في اكادير، نشوفوها البيع والشراء. ان شاء الله يمشي سوق الحرية. ان شاء الله. السوق ديال الحمد لله، العصيده هذه سي محمد. من طبيعة الحال، يعني الاكلة بلديه وطبيعيه، يعني naturelle، وكتخلط باللبن او بالحليب، فهي جيدة جدا. وقال هو من قارد، قال رخيص. خير، شحال داير الليترو دابا؟ تقريبا الله شي 600. الاصل كانوا كيديروا مع اركان هما الاصل. دابا الناس 600 القدام. درهم، دابا 600 درهم. الناس القدام كانوا كيديروا باركان. اركان. كانوا كان موجود. باللبن. تبارك الله. الطريقة ديالها هي الطريقة ديال الماكلة ديالها. حنا دابا يعني درنا العصيده او تاكل يعني في الزلافه، وغادي نخلطوها يعني باللبن.